مضادات السعال 3 أنواع. الأنتيتوسيف ويقوم بتثبيط الإشارات المرسلة من مركز السعال في المخ، وبالتالي يمنع الكحة ويستخدم مع الكحة الجافة. أما الإكسبوكترنت والميوكوليتيك فتقوم بالتخفيف من لزوجة البلغم وتمنع الاحتقان، ويستخدم مع الكحة المنتجة والمصاحب لها البلغم. في الفيديو القادم إن شاء الله سنوضح لكم الإرشادات التي ينبغي اتباعها من الطبيب والمريض عند استخدام أدوية الكحة. وللمزيد من المعلومات تابعونا على صفحتنا في الفيسبوك.